عدنا والعودة احمد. وخوتي بعد المشي هذه كاع خوتي وصلنا انا مع اصحابنا، الله يبارك نقي وشباب، الله يبارك. شوف ما شاء الله. المهم خوتي نديروا شوية تصاور لكم التصوير، صلوا عليه.